السلام عليكم الاخوات والمهمات الغاليات، كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه. كيف كتشوفوا معايا هنا البنات، عندي احمر الشفتين من صنع منزلي. غادي نحاول نقادو مع بعضياتنا. صراحه خطير، كيورد الشنايف بالنسبه للسيدات اللي كيعانيو من ان الشفتين ديالهم باهتين، اللون ديالهم اسمر. شوفوا اختي، هذا راه من البارح شقيت به، درت به شقدر كاملو، وهذا الدليل باقي في الاصبع ديالي ما بغاش يتحيد. انا متاكده الا جربتي غادي تولي مدمنه عليه. كيدوم لمده اطول، كيتعدى 24 ساعه. ما غاديش يبقى عندك المشكل ان الشفتين ديالك سمر، ما غاديش تبقاي تعاني من المشكل ديال التشققات، من ان الشفتين ديالك باهتين ناشفين لونهم مايل الى الاسمرار او الاسود. هذا المشكل بفضل هذه الوصفه غادي تعالجيه ان شاء الله. مكونات بسيطه وسهله. كذلك غادي نحاول نشارك معكم واحد الصنفره او واحد الكوماج باش تقشري ليا الشفتين ديالك وتحيدي ليهم ديك الجلده الميته، بمكونات سهله وبسيطه. شوفوا اللون ديالو البنات، خطير صراحه. الا جربتيه انا متاكده غادي تولي مدمنه عليه، واي واحد شافك مستعملاه غادي يسولك على السر. بغيتي تعرفي شنو هما المقادير؟ خليك معايا ما تحرقيش المراحل. بالنسبه للسيدات اللي كيحرقوا المراحل ما كتصدقش معاهم الوصفه لهذا الغزاله ديالي، خليك خطوه بخطوه باش تشوفي اشنو استعملت دقه دقه. على بركه الله غادي نبداو. كيف شفتوا معايا عندي هنايا واحد الحبه ديال الباربه اولا الشمندر، كل واحد وشنو كيقول ليها. غادي نحاول نقشرها وناخذ واحد الجزء منها اللي يعطيني تقريبا 3 د المعالق كبار من العصير ديالها. هنا على العلم ان الباربه اللي عندي خضراء، صراحه كتعطينا واحد اللون رائع، واحد اللون غزال، واحد اللون ما كيخليش داك الاسمرار يبقى عندك من اول استعمال. انا متاكده غادي تعجبك الوصفه، ونتمنى تخلي ليا التعليق من بعد ما تستعمليها ومن بعد ما تعطيك النتيجه اللي انت كتبحثي عليها واللي باغا توصلي ليها. غادي نحاول نبشرها اولا نحكها هنايا في هاد الحكاكه الصغيره، في هاد العيون الصغار. كل واحد واشنو كيقول. صراحه كنحاول نعطي جميع المصطلحات باش كل وحده كتشوفني سواء مغربيه او عربيه. تحيه لجميع الامهات داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كنحاول نعطيكم جميع المصطلحات، واستسمح اذا كيجيكم الفيديو طويل. كنحاول نعطيكم النقط الاساسيه باش تفهموا وتجيكم الوصفه ناجحه 100%. غادي نكمل البشير ديالي بهذه الطريقه هذه حتى نحصل على واحد خليط مبشور. نحاول نعزل الباربه البشور ديالها على الماء باش نحصل على 3 معالق كبيره من عصير الباربه. الاهم هو انني نعزل 3 معالق كبيره من عصير الباربه باش نضيف عليهم المكونات اللي بسيطه وسهله. انا متاكده ان كل بيت مغربي عنده هاد المكونات هادو باش تكملي المرطب او لا احمر الشفتين ديالك. المهم عينك ميزانك. بغيتي ديري 3 د المعالق كبار، انا هنايا اكتفيت ب3 د المعالق كبار. بغيتي تزيدي، بغيتي تنقصي على الكميه، المهم عينك ميزانك في التحضير ديال الوصفه. بغيتي ديري بحالي، انا خديت فقط 3 د المعالق كبار ديال عصير الباربه اولا عصير الشمندر. صراحه البنات هاد الوصفه كيف قلت لكم من اول استعمال كتطبقيها على الشفتين ديالك كتعطيك واحد النتيجه خطيره. هنا ثاني مكون عندي هو العكر الفاسي اولا دم الغزال. الا كان كيتوفر عندك من الافضل يستحسن انك تضيفيه. هو ما كنتيش كتوفري عليه ضيفي اي احمر شفتين كان عندك. اي احمر شفتين كنتي كتميلي ليه كيعجبك اللون ديالو ممكن تضيفيه. انا هنايا ضفت العكر الفاسي، غادي نضيف سوى القليل فقط، راس ملعقه. كيف كتشوفوا معايا البنات، راس ملعقه فقط حيت هو مجهد. حاولوا تاخذوه من شي مكان اللي يعطيكم الاصلي، شي عشاب اللي كتثقوا فيه. بقاو تاخذوا عنده بحال هاد الحوايج باش يعطيكم شي حاجه اللي هي اصليه وما تكونش مزوره. ثاني مكون غادي نضيفو على عصير الباربه، عندنا ملعقه كبيره من نشا الذره.
أو ما يعرف بالمايزينا. نشا الذرة ملعقة كبيرة باش نحاولوا نصنعوا لاكريم ديالنا او احمر الشفتين. نتمنى تجربوه بهذه المقادير المضبوطه وبهذه الطريقه باش تحصلوا على افضل النتائج. غادي نحاول نخلط الكل باش ما تبقاش مكوره ليا. نحاول نخلطها مزيان باش تطلق ليا مزيان. غادي نضيف عليه القليل من فازلين طبي او اي فازلين كان عندك كنتي كتوفري عليه. يستحسن يكون فازلين طبي باش يعطيك ترطيب بنسبه عاليه اكبر. كيف كتشوفوا معايا راه دائما تقريبا هذا هو اللي كنستعمل انا في الوصفات ديالي. كناخذ هاد السطيل هكذا كبيره بثمن اللي هو منخفض وفي نفس الوقت كتضرب ليا مده اطول. ضفت هنا القليل فقط تقريبا نصف ملعقه صغيره من فازلين طبي، فازلين بدون رائحه بدون نكهه. غادي نحاول ندير هذا الخليط في بان ماغي في حمام مريم، نخليه حتى يعقد ليا. بطبيعه الحال غادي نبقى مره نحركه باش ما يتكورش ليا النشا، باش نحصل على واحد الكريم اللي هو يكون لين ويكون رطب. في هذا الاثناء غادي نخلي الكريمه ديالي غتوجد. غادي ندوز الحبيبات ديالي نشارك معكم الكوماج اللي يستحيل شي وحده انا متاكده انها تجربه وتستغنى عليه. ولكن قبل البنات بالنسبه للسيدات اللي غادي يكتفيو فقط بهذه الوصفه ما يديروش الكوماج، انا متاكده اختي ما غاديش تعطيك المفعول 100%. ولكن من الافضل ونصيحه لكم ديروا الكوماج هو الاول، عاد من بعد طبقي ليا هذا الكريم هذا فاش تبغي تنعسي هذا احمر الشفتين. ولو تكتفي فقط بهذا الكوماج هذا اللي غادي نعطيك ما ديريش احمر الشفتين، غادي تحصلي على نتيجه افضل ونتيجه احسن. على بركه الله. المكونات اللي غادي نحتاجو في الكوماج الشفتين ديالنا اولا في تقشير الشفتين اولا في الصنفره الشفتين ديالنا. غادي ناخذ ملعقه كبيره من السكر سنيده، السكر الخشن، ملعقه صغيره ديال القرفه، وعندنا القليل من عصير الليمون الحامض. غادي نحاولوا نسجوا هاد المكونات مع بعضياتها. نتمنى تكونوا كتفهموا الكلام ديالي مزيان وتطبقوه بهذا الشكل باش تحصلوا على افضل النتائج. كيف قلت لكم ولو تكتفي فقط غير بهذا الكوماج انا متاكده غادي تخرجي بواحد النتيجه اللي مرضيه، واحد النتيجه 100% غادي تعطيك واحد الترطيب، غادي تزول لك داك الاسمرار من الشفتين. ولكن الا ضفتي عليها داك احمر الشفتين وهذا المرطب اللي قدينا مع بعضياتنا غادي تحصلي على واحد النتيجه خياليه، غتحصلي على واحد التوريد رهيب. ولكن باش تكتفي فقط غير باحمر الشفتين هذا اللي قدينا مع بعضياتنا بدون هذا الكوماج هذا ما غاديش يعطيك النتيجه. المهم البنات كيف شفتوا معايا خلطت سنيده مع القرفه وضفت ليها الحامض، عصير ليمون الحامض. في هذا الاثناء غادي نضيف ليها القليل من زيت جوز الهند. الا كنتي كتوفري على زيت جوز الهند من الافضل، ما كنتيش كتوفري عليها الحبيبه ديالي ممكن تضيفي اي زيت مرطبه كانت عندك، زيت الجليسيرين، زيت جوز اللوز، زيت العود او حتى زيت الطعام. كلها زيوت مرطبه كتختلف غير بنسبه الترطيب ديالها. من بعد ما خلطنا الكوماج ديالنا بهذا الشكل هذا غادي نحاولوا ناخذوه بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للسيدات اللي ما يقدروش ياخذوا فرشه الاسنان ويبشروا بها الشفتين ديالهم يكتفيوا فقط غير بالاصابع هكذا، يقوموا الشنايف ديالهم تقريبا واحد 5 دقائق ويتركوا هذا الكوماج هذا على الشفتين ديالهم ربع ساعه. كنتي يا اختي يا الحبيبه ديالي قد انك تستعملي فرشه الاسنان للشفتين ديالك، او لا عندك اسمرار شديد او لا عندك تشققات شديده او لا الشنيف ديالك باته بزاف، من الافضل خذي فرشه الاسنان وقومي بها الشنيفات ديالك الشفتين بجوج العليا والسفلى بهذه الطريقه هذه بشكل دائري باش تحصلي على افضل النتائج. الا استعملتي فرشه الاسنان غادي تحصلي على افضل النتائج. قوميهم 3 دقائق ومن بعد خليهم ليا ربع ساعه عاد ومسحيه. في هذا الاثناء من بعد ما حصلنا على الكريم ديالنا اللي قدينا او الاحمر الشفتين اللي قدينا مع بعضياتنا، ها هو دا كيف كتشوفوا معنا. من بعد ما حيدناه من باماغي غادي نتسناو حتى يبرد وناخذوا هكذا شي علبه محكمه الاغلاق نديروه فيها
باش ما يدخلوش لينا الهواء. شوفوا اللون ديالو البنات، صراحه واحد اللون خطير. انا متاكده كيف قلت لكم من اول استعمال غادي يعطيكم النتيجه مضمونه مليون في المية، مليون في المية. يا ترى لو كان ديروه مع هاد الصنفره او هاد الكوماج هذا غتحصلوا على واحد النتيجه خطيره الغزالات ديالي، انا متاكده. ونتمنى تردوا عليا في التعاليق. في هذا الاثناء غادي نديرو في هذه العلبه هذه اللي تكون محكمه الاغلاق، غادي نحاول نضغط عليها مزيان باش ما يبقاوش ليا الفراغات الهوائيه، حيت الا بقاو ليا الفراغات الهوائيه غادي يقدر يضيع ليا الكريم ديالي. من الافضل انك تضغطي عليه تحكم مزيان، ما تخليش دوك الفجوات الهوائيه بهذا الشكل هذا. شوفوا على لون خطير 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 بمعنى الكلمه. وفي الاخير من بعد ما نديروا الصنفره والكماج الشنايف ديالنا حاولوا تطبقوه ونعسوا الصباح غادي تلقاو واحد اللون اللي متاكده غادي يفرحكم مليون في المية. لهنا نكون نهيت الفيديو ديالي، نتمنى نكون خفيفه على قلوبكم ونكون فتكم وما نكونش طولت عليكم. على قناتي وقناتكم جمالكم مع زينه، خليتكم بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمه الله